في هذا الفيديو غادي نتعلموا كيفاش نستعملوا الشروط مركبة باستخدام ديال or، and، not وفي وسط ال if statement اللي تنخدموا بهم واللي شفناها في الفيديوهات اللي قبل. التقنية كتسمح لينا اننا ناخذ يعني des conditions ولا قرارات معقدة حسب اكثر من شرط، خصك اكثر من شرط واحد او اكثر من condition بحال في اي langage programmation اللي déjà شفتو قبل. بالنسبة ل ال and، or، not، بالنسبة لل and فهو la condition est vraie seulement si toutes les conditions sont vraies، يعني غادي يكون الشرط تحقق الا كانوا كاع شروط صحيحه. خاص كاع les شروط يكونوا صحيحه باش الشرط اللي باغيين حنا يكون محقق. اما بالنسبة لل or فراه الشرط كيتحقق الا كان على الاقل واحد من الشروط صحيحه، غير واحد يكون صحيح فراه الشرط ديالنا كيتحقق. اما not فراه هي l'inverse de le résultat، يعني العكس ديال نتيجة الشرط. اذا كان الشرط النتيجة ديالو صحيح true، يعني صحيحه، راه not كتردو false، كتردو العكس. واذا كانت النتيجة ديالو غلطه، يعني false، فراه not كتردو true، العكس. Bien sûr غنشوفو يعني syntaxe générale زعما كيفاش كتخدم وسط langage ديالنا Transact SQL. فكنديرو if ال condition الاولى وال condition الثانيه، وكتكون بيناتهم هذيك l'opération اللي باغيين هنا and. and خاص يكون الشرط الاول والثاني vrai باش يتحقق ديك statement. و بالنسبة ل or خاص غير وحده فيهم تكون صحيحه فراه يكون الشرط ديالنا vrai. و if الشرط ديالنا الا كان vrai راه كتردو false، ولا كان false راه كتردو vrai. و bien sûr غادي نشوفو exemple pratique باش نفهموه، لان غير théorique ما كيكونش داكشي واضح بزاف. donc compilateur ديالنا هو هذا. اول exemple voilà هو هذا. كما كتشوفوا معايا هنايا عندي déclare variable الاول سميتو math من type int و affectنا ليه نيشان 75. هاد ال syntaxe راه كاين، يعني تقدر ما تستخدمش ديك set وتنيشان déclarer ال variable وفي la même ligne دير égal وتعرف يعطيه ال valeur نيشان. هو داير vrai، راه ماشي erreur، زعما كاينه ال syntaxe. La même chose pour le deuxième variable، كيما كن déclare درنا English type ديالو int، affectنا ليه 80. والشرط شنو هو؟ كما كتشوفوا معايا if ال math الا كانت supérieur ou égal، يعني كبر او تساوي 60، and، يعني هاد l'opération and، English حتى هي خاصها تكون supérieur ou égal 60. يعني في and خاص يكونوا الشروط بجوج صحاح، خاص يكون هذا صحيح وهذا صحيح. الا كان هذا صحيح وهذا صحيح، donc الشرط كامل صحيح. يعني الا كان الشرط كامل صحيح afficher لينا هاد ال statement هادي student passed، مزيان. والا كان هذا غلط وهذا صحيح، ولا هذا صحيح وهذا غلط، او لا بجوجهم غلط، فراه يعني بلي انا هاد الشرط كامل غلط، يعني خاطئ، donc ما تحققش. Donc غي afficherنا غيمشي ل else وغي afficherنا statement اللي من موراها هي student failed، يعني التلميذ منجحش. و bien sûr راه نتوما كتشوفوا ال résultat اللي عندنا قبل اللي affectنا ليه ال math راه جاي فيه 75، يعني كبر من 60، و int عنده فيها 80، donc كبر من 60. Bien sûr راه ال programme راه يعني true، وال résultat راه شناهي؟ Donc انا غادي ن exécuter وغادي يعطيني هنايا هاي student passed. على student passed كما كتشوفوا معايا هنايا في السطر؟ لانها الشرط كامل تحقق، لان هذا vrai وهذا vrai، donc statement الاولى كي غت afficha. Bien sûr غادي نشوفو exemple ثاني. بالنسبة deuxième exemple voilà هو هذا. كما كتشوفوا معايا déclarيت ال variable الاول âge، affectيت ليه 25. ال variable الثاني customer type ديالو nvarchar، affectيت ليه VIP. و déclarيت ال variable الثالث سميتو discount وما عطيتو حتى شي variable، يبقى خاوي، مزيان. ال if يعني الشرط ديالنا شنو تيقول؟ تيقول خاص ال âge يكون اكبر او يساوي 60 او ال customer type ديالو يكون VIP. يعني يا اما يكون l'âge ديالو اكبر من 60 يا اما يكون ال customer type ديالو VIP، حيت or كتقول لك الشرط غيتحقق الا كان غير واحد منهم صحيح، غير واحد فيهم صحيح راه الشرط تحقق، ولا كانوا بجوجهم صح راه ثاني حتى هي غيكون الشرط محقق. Donc اسيدي كيما كتشوفوا الا كان. Bien sûr، الا كان هذا صحيح او لا هذا صحيح او لا بجوجهم، فراه غتمشي غتعطيه ال discount، ال variable الثالث اللي déjà affiché، غنعطيوه ال pourcentage ديال 20%، حيت الى يعني ال customer، يعني العميل ديالنا، كيتاهل للخصم 20% الا كان soit l'âge ديالو كبر من 60 او لا كان VIP، يعني ال customer ديالو كان VIP. Pardon، كياخذ واحد ال discount ديال 20%. الا كان حتى وحده ما عنده حتى شي شرط، يعني ما الشرط ديالو ما تحققش، فراه كياخذ discount ديال 5%. Donc نتوما déjà شفتوا بلي l'âge ديالو 25، يعني هذا الشرط ما تحققش، هذا ما كاينش هذا، و ال customer type ديالو VIP، affectان لي VIP، يعني ال résultat هنا هذا تحقق، ال customer type غيلقاها VIP، يعني هذا صحيح. و or كتقول لك غير واحد فيهم يكون صحيح صافي. Donc راه هذا الشرط محقق، يعني هذا vrai، donc غيمشي لهادي ويعطي غيعطي pardon، ال discount ديالو غيعطيه 20%. وهنا غيجي afficherها وغنشوفوها واش غتعطينا 20%. غندير run وعطاتنا discount 0.20، donc راه la requête خدمات، donc مزيان. و bien sûr غادي نشوفو note باش نشوفو exemple ديال note. غادي نجي لهنا نحيد هذا، contrôle V، voilà، درت déclarer واحد ال variable سميتو is active، ال type ديالو bit، affectيت ليه zéro نيشان. وشنو غادي يدير هنايا؟ درت if هاد is active not، يعني الا كانت true غترجع false، والا كانت false غترجع true. ونتوما كما كتشوفوا affectيت لها zéro، donc pardon، affectيت لها zéro، donc راها false، automatiquement false. راه هادي دابا راه ما عطيتها zéro رجعت false، ولكن هاد not رجعتها true، والا كان true vrai، يعني الا كانت true غتعطينا هاد ال message user is inactive. ولا كانت false يعني راه user is active. و donc هي كانت déjà false، هادي رجعتها true، donc صافي نيشان غتعطينا هذا user is active. غندير run، voilà، عطانا error syntax، قال لك le syntaxe keyword else.